نعاني من الشخير، ما عم نقدر ننام. الحل كتير بسيط بدون عمل جراحي، تمرين منطبقه ورح تشوفوا النتيجة روعة من الأسبوع الأول. Let's go! مجرى التنفس وعضلة اللسان كاملة نقدر منطبقه بأي وقت وأي عدد بدنا إياه، لكن ما يتجاوز 30 مرة في اليوم حتى ما نرهق عضلة اللسان أو نرهق العضلات اللي موجودة بمجرى التنفس. التمرين بيعتمد على وضع اللسان في سقف الحنك، يعني خلف الأسنان. أثناء الالتصاق رح يظهر طقطقة صوت نتيجة التصاق الفم بالحنك. كلما زادت قوة الصوت يعني التمرين بيكون أقوى.